واش بوتين بغى يقتل اوروبا؟ واش بوتين بغى يرجع اوروبا لعهد العودان، بغاو يركبوا فوق العودان؟ واش بوتين بغى يقتل اوروبا بالبرد؟ واش بوتين بدا كيربح اوروبا وبدا كيربح الغرب؟ واش بدا كيربحهم اقتصاديا حيت هما نازلين عليه اقتصاديا كاع العقوبات اقتصاديه؟ واش بدا كيتغلب عليهم اقتصاديا؟ الامريكان هما اول من منع الاستيراد ديال البترول والغاز الروسي في العالم. نحن نفرض حظرا على جميع الصادرات الروسية من النفط والغاز. حيت هما محتاجينوش اصلا، ما كيستوردوش منه بزاف، واحد النسبه قليله، وعندهم شي 100 عام ديال الاحتياطات في الطاقه. اوروبا الاخوان لا، اوروبا محتاجه الغاز الروسي وما تقدرش تنفنف، وبوتين خانقهم الاخوان، ما يقدروش يتحركوا، محتاجين الغاز الروسي ومحتاجين البترول الروسي. اكثر من 40% تقريبا 48% ديال الغاز المستورد الاوروبي جاي من روسيا. دابا بوتين خرج بواحد القرار اللي صدم واللي رعب واللي خربق الغرب والاوروبيين، قال لهم غنبقى نصيفط لكم الغاز والبترول بشرط واحد، غتخلصوني بالعمله ديالي بالروم. واخا دوك لي كونطرا كاملين اللي حنا دايرين بالدولار وباليورو غادي يبداو يتخلصوا بالعمله الروسيه ديالي. قنبلة على جبهة الاقتصاد بإمضاء فلاديمير بوتين. وحده الروبل سيكون من الآن فصاعدا عملة التداول المعتمدة مع أوروبا، يقول الرئيس الروسي. وهذا القرار كيشمل جميع الدول غير الصديقة لروسيا اللي منهم الاتحاد الأوروبي تقريبا كامل. تصدير بضائعنا للولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي بالدولار واليورو ليس له أي معنى، لذلك اتخذنا قرارا بنقل الدفعات مقابل الغاز الذي نصدره للدول غير الصديقة بالروبل الروسي. الماكينة الألمانية والاقتصاد الألماني الإخوان كيدور وهزاه الطاقة الروسية، بلا بها ما كاينش الألمان، وبلا الألمان ما كايناش أوروبا. واش بوتين بدا كيدير التفريقة بين الأعداء ديالو الغرب والأوروبيين، بدا كيزعزعهم، بدا كيزعزع الصفوف ديالهم ولا لا؟ واش بوتين عرف راسو في موقف قوة؟ واش بوتين بدا كيربح هاد الحرب الاقتصادية حيت هو الحرب العسكرية ربحها في التيران في أوكرانيا؟ واش بدا كيتفوق على الغرب وعلى أوروبا في المعركة الاقتصادية؟ هادشي اللي غنشرح لكم. الرئيس السابق الفرنسي فرانسوا أولاند خرج في واحد التصريح نهار 7 مارس 2022 في جريدة لو موند كيقول الطريقة الوحيدة باش نقضيو على بوتين وباش نوقفوا الحرب اللي في أوكرانيا هي خصنا نقطعوا الطاقة ديالو. إلا حبسنا الطاقة ديالو غادي يرجع للور، وإلا بقينا كنشريو الطاقة ديالو إذا حنايا كنساهموا وكنمولوا بطريقة غير مباشرة ديك الحرب اللي في أوكرانيا. دونك خصنا نقطعوا لي بايب لاين ديال الغاز اللي جايين من روسيا. الألمان كيقولوا مستحيل نقطعوا الغاز والبترول الروسي. La position de l'Allemagne sur cette question reste inchangée. D'ailleurs, cela est également vrai pour de nombreux autres États membres qui sont très dépendants du charbon, du gaz et du pétrole, bien plus que l'Allemagne. Et personne ne devrait rester debout sous la pluie en ce qui concerne cela. 55% ديال الواردات ديال الطاقة الألمانية جاي من روسيا. 55% الإخوان، وبلا ألمانيا الإخوان ما كاينش اليورو، ما كاينش أوروبا هي اللي هزة الاقتصاد الأوروبي. وباش كدور خاصها الطاقة الروسية. دونك الألمان كتقول لا ما خصناش نقطعوا الغاز الروسي، بريطانيا كيقول خاصنا نقطعوه، بحال الأمريكان هما غاديين في الاتجاه الأمريكي. بريطانيا لا تأخذ أو لا تسد حاجتها من الغاز إلا 1% من الغاز الروسي، ولذلك لديها مصادر أخرى ولن تكون هناك مشكلة. ولكن إن يتكلم بلسان الاتحاد الأوروبي والدول الأوروبية التي انسحب منها، خصنا نحبسوا الطاقة ديالو. إلا ما حبسناش الطاقة ديالو غيبقى كيهجم وغنبقاو حتى حنا كنمولوا بطريقة غير مباشرة هاد الحرب. إيطاليا والنمسا كيقولوا ما تقطعوش العار، ما تقطعوش الغاز الروسي، راه الاقتصاد ديالنا غادي يريب إلا وقفتوا علينا الغاز ولا وقفتوا علينا البترول الروسي. وجميع الدول الأوروبية الإخوان اجتمعوا حيت كاين دابا حالة طوارئ، راه كنهضروا على البرد وكنهضروا على الاقتصاد. إلا قطع الغاز راه غيقتلونا بالبرد، وحنا باقين في فترة برد، باقا أوروبا فيها البرد القارس الإخوان، والغاز الروسي مهم بزاف. وفاش اجتمعوا الدول الأوروبية حسبوا شحال ديال الوقت غادي يخصهم باش يرومبلاسيو وباش يعوضوا الغاز الروسي. تجمعوا كاملين وداروا دراسات وشافوا شحال خصهم من عام باش ما يوليو انديبوندون من روسيا. لقاو الإخوان خاصهم من هنا ل 2027. سمعتوها مزيان، حتى 2027 عاد يقدروا يوليو مستقلين على روسيا وعلى الطاقه الروسيه. دونك باقا 5 سنين الاخوان. شنو بداو كيديروا الامريكان والغرب؟ بداو كيدوروا على جميع المنتجين ديال البترول والغاز. ما خلاو ايران، ما خلاو فنزويلا، ما خلاو السعوديه، ما خلاو الامارات، ما خلاو قطر، ما خلاو الجزائر، ما خلاو نرويج باش يلقاو باش يكاليو هاد السعر. وخرجوا بواحد الاستنتاج كاملين الاخوان اللي هو مستحيل يعوضوا الغاز الروسي دابا.
الغاز الروسي والنفط الروسي لا يمكن إيجاد بديل عنه في أي نقطة من العالم. شبه مستحيل، قول مستحيل الإخوة، لقاو الطريق مسدودة. لسد حاجة أوروبا من 600 مليون متر مكعب يوميا لا يمكن الاستعاضة عنها أبدا خلال الفترة القادمة القصيرة. اصلا بلا ما يقطعوه دابا راه ما قاطعينوش، وروسيا باقا كتزودهم بالغاز والبترول، وطلعوا الاثمنه ب 30% مني بدات هذه الحرب الملعون، طلع الغاز ب 30% الاخوه. اما الا تقطع غتكون كارثه، وبوتين كيتفرج وملي لقى الضربه هو يضرب. ومازال البرد في اوروبا، والخزائن الاوروبيه من الغاز بدات كتخوى، وتما ما يمكنش تعيش بلا شوفاج. كاينين شي دول باقي فيهم البرد بزاف، كاينين شي دول كيبقى فيهم البرد حتى في الصيف. دونك الغاز مهم، وبوتين استغل هذه الفجوه ودخل وفرض عليهم يشريو الغاز بالروبل. 58% ديال المبيعات الروسيه من الغاز كتكون بالروبل، و39% ديالها كتكون بالدولار الامريكي. دابا جا بوتين وخربق لهم الحساب. شنو كاين هادشي؟ بوتين فاش دخل اوكرانيا نزلوا عليه بجميع العقوبات الاقتصاديه اللي يقدر يتخيل الدماغ ديال الانسان، كلشي داروا ليه، كلشي الكومبو. والعمله ديالو نهارت كما كنت شرحت لكم في الحلقه اللي قبل الاخوان. العمله هي مقياس ديال القوه الاقتصاديه والسياسيه ديال دوله عالميه. طاح بكثر من 20%، راه الخيال العلمي. الروبل طاح بكثر من 20%، نهارت العمله ديالو. ومن مورد الخطاب اللي دار بانه غادي يتخلص بالروبل، باقي ما قبلوه ما والو، الروبل عاود طلع وصل لاعلى مستويات من بداو على هذا الحصار الاقتصادي. القرار في عمقه سياسي، وإن قلل بوتين من جدوى العملات الأخرى كاليورو والدولار، غير أنه يتضمن مآرب اقتصادية أيضا. وإلا مشاو الغرب تقبلوا يشريو هذا الغاز الروسي اللي هما محتاجين بزاف واللي ما كاينش البديل ديالو حاليا، الروبل غادي يزيد يطلع. وإلا الروبل زاد طلع، اليورو والدولار غادي يهبط مقارنة للروبل، غادي يزيد يتقوى، غيطلع على ظهرهم الإخوة. وجميع السياسيين الروس كيخرجوا كيقولوا إلا قطعتوا الطاقة الروسية غادي يطرى انهيار في سوق الطاقة العالمي، غيطرى انهيار، ما يمكنش تحيدونا، حنا مهمين وكبار بزاف، تو بيك تو فيل، امبوسيبل ترومبلاسيونا داب. وكيقولوا وكيأكدوا وكيسطروا بالحمر على ان موسكو باقي ما استعملوش سلاح الطاقه. الحرب الروسيه على اوكرانيا حملت رياحها ثقلا لم تحسبه الدول الاوروبيه، فالسلاح الذي برز فيها هو سلاح الطاقه. باقي كيزودوا السوق الطاقه، باقي ما قطعوش الروبينيه. كيف ما قلت لكم طلع ب 30% غير بالحرب، وباقي كيعطي للسوق. اما الا مشى تقطع غادي تطرا كارثه، وبوتين والمستشارين ديالو عارفين. دابا الوضعيه اللي طايحين فيها الاوروبيين هي بحال مدفوعين للوجه. امريكا اللور ما محتاجاش ديك الطاقه الروسيه، وهما فاص مع بوتين وكيتفرج واش غادي يسبقوا المصالح العامه واللي منهم امريكان والحلف الشمال الاطلسي وكلشي على المصالح الخاصه ديالهم الطاقيه وديال الشعب والاقتصاديه ديالهم ولا لا. هذا هو السؤال الرئيسي اللي خاص الانسان يطرح. كنقول ان الحرب كتلعب في هذه القضيه. الا مشاو حتى الغرب قبلوا يخلصوه بالروبل، دونك بوتين ربح. الا مشى تقطعوا الغاز ديالو، اذا الغرب ربح. دونك السؤال هو واش غيقبلوا ولا لا. الا مشاو تقبلوا، حيت ما عندهمش بديل دابا الاخوان، شنو يقدروا يديروا من بعد مع بوتين مني غادي يلقاو البديل، وشنو بوتين غادي يدير بديك الطاقه ديالو مني هما غادي يلقاو البديل. والسؤال اللي كنطرح مع راسي، واش بوتين كان دارس هادشي؟ واش كان لاعب لي زي الشيك؟ واش كان عارف الا دار هادي وما غيديروا هادي دونك هو غيوصل لهنا؟ واش كان عارف غيديروا عليه هاد لومبارغو ولا لا؟ واش هادشي كيديروا حتى لاخر دقيقه ولا مدروس؟ والا كان مدروس واش اختار الوقت اللي غيدير فيه هادشي؟ قال قبل من 2030، حيت 2030 غيوليو الطاقات المستجده، غيوليو لي زينيرجي رينوفلابل، ما غيبقاش كاع البترول الاخوان، يقدروا يستغناو على البترول ديال. واش قال قبل ما يوصلوا لهاد لي تكنولوجي، قبل ما يبقى القطاع ديال النقل ما يبقاش كيحتاج البترول، خاصني نرونها. الا ما دارهاش دابا غيفوت عليه الفوت وراء 2030 و2040. فيما اقر الاتحاد الاوروبي خطه لوقف الاعتماد على النفط والغاز الروسيين قبل عام 2030 باش يقدر يوصل به لحد يقطع عليهم الغاز. الا مشاو ترفضوا يخلصوه بالروبل، شنو غادي يدير؟ واش غيقطع الغاز؟ والا مشى تقطع الغاز والبترول الاخوان، ديك الساعه غتكون كارثه، وحنا كمغاربه غنكونوا من اكبر المتضررين منها الاخوان. معظم الدول ما يقدروش يتبعوا داك الاسعار اللي غادي يطلعوا. كيقولوا 200 300 دولار للباريل الاخوان نقدروا نوصلوها الى قطع البترول. كنتمنى ما نوصلوش لهادشي. اش كيبان لكم؟ واش الغرب غادي يقبلوا ولا ما غاديش يقبلوا؟ شكون اللي غادي يغلب هذه الحرب الاقتصاديه؟ حيت هي حرب اقتصاديه الاخوان. وانا كنقول الحرب الاقتصاديه بعض الخطرات كتكون كفس من الحرب
العسكريه حيت كتخليك تموت بشويه، اما الحرب العسكريه كتجر البريز مشى بنادم. عطيوني الاراء ديالكم، اللي عنده شي معلومه اخرى يضيفها. غادي نتبعوا هذا التوصيح حيت مهم بزاف. حنا وصلنا لواحد لو بوين كروسيال، واحد النقطه تغير في هذه الحرب. اللي غادي يغلب الحرب الاقتصاديه الاخوان غادي يقدر يتغلب على الحرب كامله. نتمنى يسالي هذا الشيء الاخوان في اقرب وقت. نتمنى نخرجوا سالمين كدول مستورده للطاقه. كنتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، سورتو كنتمنى تكونوا استفدتوا.